امسكوه. الساعة هيك انت يا نصري. الساعة هيك. شوف يا هدوء. كمان اهدي. الساعة. هدوء. شو عامل شو؟ امشي. جيبوه. دخيلك دخيلك يا نصري ولدي دخيلك. يا يا حبيبتي دخيلك يا حبيبتي. دخيلك دخيلك. شو يا فاروق بيك؟ عم تهجم على القوت ابو فهد ما؟ والله مو انا، والله مو انا يا نصري يا فندي. وكمان عم تقوص بالحاره وكأنه الدنيا سايبه. لك انا مالي بالقصة، شو واص ما واص عمل لك، والله مو انا. لكن عمت عيونك الزعامي، ما عم تصيت قدامك بنوم يا حيوان. دخيلك نصري بيك، دخيلك نصري بيك، الله وكيلك، الله وكيلك وانا. اخ يا ميمتي، اخ دخيلكم. بسيطة عمي فاروق، شبك؟ شو شبني شو بسيطة؟ زين كون فين مثل مني، فرجيني مراشلك قال بسيطة. بس كأنهم ورمانين ما؟ طيب كرمال النبي علمني سكوتك مو ناقصك. لو كانت قلوبنا على بعض ما كنا وصلنا لهون. يا خوف يكون أعضاء الحارة اجتمعوا مشان يختاروا الزعيم من دوني. لا أخي، من هاي الناحية اطمن، الجماعة ناطرينك لحتى تطلع، اطمن. بكره بترفع رجليك على طاولة الزعامة بتغيبوا لحالهم. لك عدمني اياك يا نعمت، لك أنا شو كان بدي بهي الزعامة، شو بدي فيها؟